بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. هاي هي الغنائم لحضرة القائد الفيلق الأول عزت والله لنكيف. صواريخ باليستية جديدة واسعة المدى، طبعا من جهات خارجية. هاي مقدمة، وهي كمان هون مروحية جديدة لساتها بالكرتون، يعني ما حدا مستخدمها الحمد لله. وطبعا هلا اهم شيء بالمروحية كلياتها انه في قسم والله نكيف من ورا، يعني هلا شيلك على المروحية وكل شيء. هاي هون شاشة بلازما عشان الفيلق يكيفوا، فيلق والله نكيف عشان يكيفوا. وفي الطيارة الثانية هون كمان للسيد القائد، هاي الطيارة خاصة بإذن الله راح تكون له. ونحن نشكر كل الجهات الداعمة ونشكر قائدنا عزت.